أعطى الكثير وقبل اليسير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تنزه عن الشبيه والنظير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله البشير النذير والسراج المنير، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أولي الجد والجود والتشمير والمسارعين إلى الخيرات من غير عوان ولا تقصير، والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسلم التسليم المزيد. أما بعد، معاشر المسلمين، إن هذه القصة العظيمة تغرس في فؤاد المؤمن، وخاصة في أوقات الأزمات والمضايق، أن العبد ضعيف النفس قوي بربه، وأن التوفيق هبة من الله ومنه. والعبد في إيمانه وعمله الصالح له مقامان. العبد في إيمانه وعمله الصالح له مقامان: مقام عمل وكسب، ومقام هبة من الله وتوفيق. فمقام العمل والكسب ما يقوم به من أفعال وأحوال. في قوله سبحانه: إنهم فتية آمنوا بربهم، هذا مقام العمل والكسب. وقوله: وزدناهم هدى، هذا حال الهبة والتوفيق. فمن آمن بالله وتوجه إليه هدى الله قلبه وأقبل عليه، كما قال سبحانه: ومن يؤمن بالله يهد قلبه. ويقول سبحانه: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم. ومثل ذلك قوله سبحانه في هذه الآية المباركة: وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض. فقيامهم وقولهم ربنا رب السماوات والأرض مقام عمل وكسب، والربط على قلوبهم حال الهبة والتوفيق. وقوله سبحانه: فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته. فالإيواء إلى الكهف عمل، ونسأل الرحمة من الرب الكريم توفيق قلوبنا. ألا فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن من حفظ 10 آيات من أول سورة الكهف أوصل من الرجال. رواه مسلم وأبو داود والنسائي من حديث أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وفي لفظ أحمد ومسلم: من قرأ 10 الأواخر. وروى النسائي عن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قرأ 10 الأواخر من سورة الكهف فإنه عصمة له من الرجال. ومن قرأ سورة الكهف يوم الجمعة أضاء له النور ما بين الجمعتين. وهو الحاكم والبيهقي، وقال: هذا حديث صحيح الإسناد والمخرجات، وحب صححه الألباني. هذا وصلوا وسلموا على رحمة الله والنعمة والهداية نبيكم محمد رسول الله. فقد أمركم بذلك ربكم، فقال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته. اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وإحسانك يا اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. وأذل الشرك والمشركين. واحمي حوزة الدين وانصر عبادك المؤمنين. آمين. الله والملاحدة وسائر أعداء الدين والدين. اللهم فضيلة وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحين. اللهم آمنا في أوطاننا، واصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك. اللهم أعن بالحق والتوفيق والتسديد إمامنا ورجالنا خادم حرمين الشريفين، ووفقه لما تحب وترضى، وفق بمعصيته للبر والتقوى، وارزقه البطانة الصالحة التي تدل على الخير والجنة، وأعز به إياه وأعلم به كلمة، واجعله نصرة للإسلام والمسلمين، واجمع به كلمة المسلمين الحق والهدى والعدل. اللهم وفقه وولي عهده وإخوانه وأعوانه الحق والهدى وكل ما فيه سلام عباد والبلاد.
اللهم وفق ولاة المسلمين بالعمل بكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلهم رحمة غاية. اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم في فلسطين، اللهم صل وسلم في فلسطين، اللهم كن لهم وليا ونصيرا، اللهم كن لهم وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم تول امرهم واجمع شملهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انهم ضعفاء بهم، اللهم انهم ضعفاء، اللهم قوي عزائهم وانصرهم نصرا واسعا. اللهم منزل الكتاب، اللهم منزل الكتاب ومنزل السحاب وهازم الاحزاب، اهزم اليهود الغاصبين الظالمين. اللهم انهم قد طغوا وبغوا وانا قاتلوا. اللهم رد كيدهم في نحرهم واجعل لا ينسوي عليه باقي عليه. اللهم احفظنا من شر الشيطان وكيد الفجار وشر طوارئ الليل والنهار. اللهم وفقنا للتوبه والانابه وافتح لنا ابواب القبول والاجابه. اللهم تقبل طاعاتنا ودعاءنا واصلح اعمالنا وكفر عنا سيئاتنا وتب علينا واغفر لنا وارحمنا انك انت الغفور الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون.